السلام عليكم ومرحبا بكم مع وصفات باللي كتشلي طبخ والحلويات مملحة بريستيج لي كورني لي كيش وكروكيت الدجاج. هي وصفاتنا المقترحة النهار اليوم لربات البيوت لأصحاب المشاريع. نقترح لكم هذه الثلاث وصفات الرائعة والناجحة والمعتمدة عندي يعني في الطلبيات. رائعة فعلا، لاحظوا يعني شكلها رائع وكذلك ذوقها بنينة كثير بوصفات بسيطة وطريقة التحضير أبسط. نبدأ بالوصفة الأولى واللي هي كروكيت الدجاج. نحتاج في البداية في كاسرونة نضع ماء وقليل من الملح وحبة بطاطا نقصوها قطع قصيرة ونحطوها على النار الطيب. من جهة أخرى نحتاج هنايا صدر الدجاج يعني يكون متوسط، أيضا ياغورت طبيعي، زيت وتوابل. نقطعوا صدر الدجاج ننظفوه جيدا ونقطعوه الى قطع صغيره مثل ما تلاحظوا اون كوب. بالنسبه للتوابل نحتاج نصف ملعقه صغيره من الملح، فلفل اسود، مطارد، عكري، وكذلك زنجبيل، كل مكون نصف ملعقه او اقل بحسب الرغبه. ونضيف لهم علبه من الياغورت الطبيعي و3 إلى 4 ملاعق من الزيت النباتيه، ونخلطهم جيدا هكذا حتى نكهو جيدا الدجاج تاعنا. يعني هنا التوابل يعني اختياريه، تقدروا تعملوا فقط الملح والفلفل الاسود اذا تحبوا تحافظوا على نكهه الدجاج. ونغطيوهم ونحطوهم في الثلاجه. وهذه حبه البطاطا بعد ما طابت، قلت بالنسبه للدجاج نخليو اقل شيء ساعه يرتاح، ساعه الى ساعتين. هذه النتيجه بعد ما ارتاح الدجاج تاعنا. نطيبوه في مقلاة. اذا تحبوا تعملوا له قليل فقط من الزبده لانه فيه الزيت، طيبوا على نار هادئه حتى يطيب جيدا. من بعدين ميكسيوه في اشواغ، يعني ميكسيوه جيدا. هذا هو الدجاج تاعنا بعد ما طاب في المقلاة. وهذا بعد ما ميكسيناه هكذا نضيفوا له 2 ملعقه اكل من البطاطا اللي كانت طابت وهرسناها، و2 ملعقه اكل من لا شابلور. هنا لا شابلور حتى نحيو الماء الموجود في البطاطا والدجاج ونشفوا قليلا هذا المزيج. نخلطهم جيدا حتى نتحصلوا على عجينه. نوزنوها بعد ذلك إلى كريات بوزن 27 غرام، ممكن توصل حتى 35 غرام. أنا عملت 27 غرام. ونضيفوا لها الجبن في الوسط راح توصل حتى 33 غرام. ممكن تعملوا 30 تضيفوا الجبن توصل 35 غرام. أنا فقط عملت 27 غرام وتحصلت على 20 كروكات. نكملوا كامل، نوزنوا كامل الحبات تاعنا ونكوروهم جيدا بهذه الطريقة هكذا. هذه هي النتيجة. نغطيهم ونحطهم في الثلاجة أقل شيء مدة من الأحسن ليلة كاملة. بعد مرور الليلة كاملة نتحصلوا هذه النتيجة. إذا كنتم مزروبين تقدروا بعد ساعتين 3، ولكن من الأحسن أنه ترتاح الكروكات يعني يرتاحوا. نحتاجوا هنا 2 بيض ونحتاجوا لا شابلور. نخلطوا جيدا البيض تاعنا ونوضعوا الكريات تاعنا في البيض ثم في لا شابلور مرتين، يعني نعملوهم في البيض ثم في لا شابلور ثم في البيض ثم في لا شابلور مرتين. بهذه الطريقه ما يتفتحوش معنا لما نقليوهم. نكملوا كامل الكميه حنتحصلوا على هذه النتيجه. مباشره الى مقلاة تكون متوسطه نحطوا فيها ملعقه زبده وقليل من الزيت ونقليو لي كروكيت تاعنا على نار هادئه. نقلبوهم يعني يطيبوا فيه بسرعه، ملازمش نقويو النار، نار هادئه، وكل مره نقلبوا حتى نكملوا كامل النتيجه. بعد ما يطيبوا نحطوهم على ورق ماس ونحطوهم بجيه. بالنسبه للدجاج تقدروا انكم طيبوه فقط السكالوب تاعكم تقدروا طيبوه فقط في مرق، يعني في الماء مع بصله وثوم وملح وفلفل اسود. هنا بالنسبه للصلصه او الكريمه يعني اسهل صلصه ممكن تستعملوها. هنا نحتاجوا جبن طري حوالي 200 الى 250 حتى 300 غرام، ونضيفوا له لي كورنيشون حبات بحسب ما تحبوا، 7 حبات الى 8 حبات، ونعملوه هكذا بالبراء، يعني ميكسيو بالبراء ميكسر حتى نحصلوا على كريمه نتاع الجبن. تقدروا تضيفوا لها القليل من الفلفل الاسود وقليل من البصل بودره والثوم بودره اذا حبيتوا تنكوها، والا تقدروا تعملوا صلصه الثوميه. راح نخليكم وصفه صلصه الثوميه في الديسكريبشن، يعني الوصفات كامل راح تلقاهم وصفات هذا الفيديو راح تلقاهم كامل في ديسكريبشن الفيديو في الاسفل. بعدها نحتاجوا هذا ليفيرين يعني متواجدين في الاسواق. نحطوا كريمه الكورنيشون والجبن في الاسفل، نحطوا فوقها الكروكات ونزينوا بلي كورنيشون مع كوردون. ويعني التزيين اختياري، تقدروا تزينوها بالبصل او بالطماطم او مثل ما تحبوا. الان نمروا الى المملحه الثانيه في نهار اليوم، هي الميني كيش.
هذه مقادير هذه الوصفة الرائعة كذا يكون ناجحة. في وعاء نضع مقدار 500 غرام من الفرينة و250 غرام من المارغرين تكون طرية. نضيف لها ملعقة أكل من الملح ممسوحة وملعقة أكل من الخميرة الكيميائية. الملح يعني تقدروا تنقصوا قليلا إذا ما تحبوش المالح. نخلطوا جيدا باستعمال اصابع اليد العجينه تاعنا اللي هي العجينه المكسره ولا بات بغيزي المعروفه انه نستعملوها لما نحضروا الكيش. نخلطوا جيدا بالسوها ثم نضيفوا ملعقه بيضتين كاملتين. نخلطوهم جيدا في وعاء ثم نضيفوهم حتى نتحصلوا على نتيجه جيده. نواصلوا فقط نجمعوا مثل ما تلاحظوا باليد فقط، ما لازمش نعجنوا العجينه تاعنا اللي هي لاباط بغيزي هكذا. هذا هو الشكل تاعها. اذا لقيتوها ناشفه تقدروا تضيفوا ملعقتين الى 3 ملاعق اكل من الماء، ماء عادي يعني من الحنفيه فقط، ونلموها ونحطوها في هكذا ان ساشي والى الثلاجه ترتاح اقل شيء ساعه. بعد مرور الوقت يعني اقل شيء ساعه نحتاج هذا لي مول الخاصين بلي طارتولات او بلي كيش لي ميني كيش توجدين في الاسواق. يعني هذو ماهمش كبار، هذو يعني متوسطين خاصين بلي ميني كيش بالمملحات. نوضعوا القليل من العجينه ونحاولوا نسويو لاباط تاعنا والعجينه تاعنا باصابع اليد مثل ما تلاحظوا. نعملوا بهذه الطريقه مثل ما تلاحظوا في الفيديو حتى ما تهبطش معنا العجينه هكذا باصبع اليد. ونطلعوا العجينه في الاطراف ثم ناخذ هنا موس يكون ماضي يعني بالحافه تاعو، نقصوا الزوائد ونحاولوا نسويه باصبع اليد من الاسفل ونطلعوا مثل ما تلاحظوا. بهذه الطريقه تضمن لكم يعني معتمده عندي انه العجينه ما تنزلش وتحافظ على القوام تاعها في الفرن هكذا. يعني هاد العجينه جبت لي 25 ميني كيش. بعد ما نعدلوها نثقبوها بالفرشاة حتى ما تطلعش معنا في الفرن، ونكملوا كامل الكميه بنفس الطريقه ونطيبوهم على درجه حراره. حنطيبهم هنا ابلون، نطيبهم ما نحطش فيهم الحشوه، طيبهم ابلون يعني يصفاروا فقط يعني في فرن على 165 درجه من الاسفل ومن الاعلى. لازم يطيبوا نص طياب ويبقاو يعني بيوضه. من جهه اخرى نحتاج بالنسبه للحشوه في مقلاة نضع 2 بصل يكونوا متوسطين، نضيفوا لهم 4 فصوص من الثوم، نضيفوا الملح والفلفل الاسود ونحطوا لهم الزيت وملعقه اكل من الزبده ونطيبوا البصل تاعنا مع الثوم. لازم حتى يتكراميليزا. حنتحصلوا على هذه النتيجه على نار متوسطه، تحصلوا على بصل مكرمل. نضيفوا له قلت الملح والفلفل الاسود والثوم فقط. بعد ما يطيب نضيفوا له المعدنوس يكون مقطع. هذه هي النتيجه الحشوه الاولى تاعنا. نضيفوا لها الجبن. هنا الجبن يكون طاري، انا استعملت هنا وليد جبن طاري يعني هنا اختياري. تعملوا 2 إلى 3 ملاعق كبار من الجبن، اذا حبيتوا اكثر ممكن تضيفوا. ونضيفوا لهم هنايا نصف صدر من الدجاج، تقدروا تطيبوه. انا طيبته هنا في الماء والملح والبصل وقليل من الثوم والفلفل الاسود. بعد ما طاب رحيته وضفته الى المزيج البصل وخليته بجيه. هنا راح نحضروا لابارايا كيش نتاعنا. هذه هي. انا هنا عملت كميه كبيره. نتوما بالنسبه لهذه الكيفيه تحتاجوا بيضه واحده وتحتاجوا شويه ملح وشويه فلفل اسود، وضيفوا لهم كأس من الشاي حليب وكأس من الشاي من الكريمه السائله خاصه بالطبخ. ممكن نستعمل كذلك كريمه الحلويات. انا هنا ضاعفت الكميه لاني احتاجتها في تحتاج كميه اكبر. نتوما بالنسبه لهذه الكميه اللي هي 25 ميني كيش تحتاجوا قلت كأس شاي تقيسوا به الحليب والكريمه السائله، وتحتاجوا بيضه واحده. انا هنا عملت بيضتين لاني استحتجت 50 ميني كيش. هذا هما لي ميني كيش تاعنا بعد ما طابوا كامل. لاحظوا هنا طابوا ابلون مثل ما قلت، يعني بقاو صفوره لكن هم طيبين. نضيفوا لهم في كل يعني ميني كيش نضيفوا الحشو الاول خاص اللي فيه البصل المكرمل والدجاج والجبن هكذا. نحتاج ملعقتين ملعقه ونصف من الحشو. ثم نضيفوا لابارايا كيش نتاعنا اللي فيها الكريمه السائله والحليب والبيض. نحتاج هنا ملعقه اكل منها، نحطوها في كل ميني كيش هكذا حتى نكملوا كامل الكميه. وننهيو بالجبن المنشور شيدار ولا اللي تحبوه المتواجد عندكم في البيت. تقدروا تستغنوا على الجبن المبشور
ولكن في الوصفه الاصليه من المستحسن نعمل الجمجم مبشور مباشره الى الفرن على درجه حراره 170 درجه من الاسفل ومن الاعلى. طيب مع الكيش تاعنا ولازم نعسوه باش ما يتحرقش معنا حتى ياخذ هذا اللون. ونهايه التزيين يعني اختياريا، انا استعملت جبن طاري حطيته في بوش وكملت بالزيتون اسود وورقه من المعدنوس. وهذه هي نتيجة وصفتنا رائعة، يعني ننصحكم يعني تعتمدوا هذه الوصفة الرائعة. ونمر مباشرة إلى الوصفة الثالثة والأخيرة لنهار اليوم اللي هي الكورني بريستيج بموس الدجاج. في وعاء نحتاج 3 كيلات من الفارينة. هنا وزنت 500 غرام من الفارينة، قسمت على 3 كيلات باستعمال كأس بوزن 280 مليلتر، او توزنوا 500 غرام تقسموها على 3. لازم تعملوا كيلات، تعمل لكم 3 كيلات بوزن 500 غرام. ونضيفوا لها ملعقه اكل من الحليب بودره، وملعقه اكل من السكر، وملعقه اكل من خميره الخبز، ونضيفوا لها ملعقه اكل ممسوحه من الملح. ونخلطوهم جيدا، كل هذه المكونات نخلطوها جيدا، ثم نضيفوا لهم نصف كيلو من الزيت النباتي. هذا هو الكاس اللي استعملته، كاس بقياس 280 مليلتر، جاب لي 3 كيلات سوا ممسوحين من الفارينه. عملت 3 كيلات فارينه ونصف كيلو بنفس الكاس من الزيت النباتيه. نضيف الزيت النباتيه ونبسس العجينه تاعنا. صدقوني هذه العجينه رائعه جدا. بعد ما نبسسها نضيف هنا الماء، لازم يكون دافئ. نضيفوا هنا الماء يعني ما فيش مقدار معين، نضيفوا بالتدريج وتعجنوا وتلموا تعجنوا العجينه تاعكم حتى تحصلوا على عجينه طريه. ما لازمش تكون طريه كثير، فقط تكون طريه يعني متماسكه. ما لازمش تكون، ما نحتاجوهاش طريه كثير، يعني تكون ناشفه على عجينه البيتزا. لازم تبقى مبسه، نحتاجو هنا انها تكون مبسه. نلموها ونعجنوها مده دقيقه فقط، ما تحتاج عجن هذه العجينه. ونغطيوها ونحطوها ترتاح فقط نصف ساعه فقط. نحتاجو نصف ساعه فقط تكفينا في مكان دافئ. هذه بعد ما طابت نديغازيوها، يعني تكون طلعت قليلا فقط وتكون طريه اكثر. لاحظوا رائع قوامها. نحطوها في بلان دو طرافاي، نحطو فقط القليل من الفارينه او الدقيق الابيض، ونبداو نحلوها بالحلال. لازم تكون نحلوها طويله ورقيقه لانها راح تزيد تخمر. نحلوها في الطول مثل ما تلاحظوا بطول 30 سنتيمتر، اقل شيء 30 سنتيمتر. حنا راح نستعملوا لي مول لي كورني تاعنا يكونوا كبار اللي خاصين بالمملحات ماشي صغار، يعني يحتاجوا الطول لازم اقل حاجه يكون 30 سنتيم. نحيو الحواشي الزايدين، انا هنا درت يعني القليل من العجينه، ونحيو الزوائد. ثم نحتاجوا هنا تحتاجوا موس ماضي ولا تحتاجوا هذه الاداه الخاصه بالقريوش. ونحلو ونقطعوا هكا مستطيلات او اعمده، العرض تاعهم اقل شيء 2 سنتيم والطول 30 سنتيم. وندوروهم على الكورني تاعنا بهذه الطريقه. لاحظوا كيف نعمل انايا. وتحطوا الكورني على الجهه اللي قفلتوا بها حتى ما تفتحش معنا العجينه في الفرن. نعمل وحده ثانيه هكذا، ندوروا الكورني تاعنا بكل بساطه لان العجينه سهله، يعني تساعدكم العجينه هذه ماهيش متعبه. وتدوروا جيدا وتقفلوها، تقفلوا الكورني تاعكم وتحطوه يعني تحطوه على الجهه اللي قفلتوا عليها الكورني. تكملوا كامل الكميه. هنا جاتني 30 كورني بالضبط. في هذه الكورني الكبار خاصين بالمملحات، يعني نوعيه جيده، يتباعوا بالستة. اعتقد شريتهم 180 دينار ستة كورني. نحطهم في هكا في صينيه الفرن كاملين. قلت جاتني 30 كورني. ونحتاجوا هنا يعني لهذه الكميه كامل احتاجت بيضه كامله وضفت لها القليل من القهوه. ضيفوا لها شويه قهوه يعني 3 إلى 4 ملاعق من القهوه. وندهنوا الحبات الكورني تاعنا بهذه الطريقه، ونعملوا لهم السانوج والجلجلان راح يعطوا لهم بنه رائعه. يعني المطبخ يفحفح برائحه السانوج. انا نحب كثير رائحه السانوج والجلجلان، يعني صحيه. نحطوها بعد ما نكملوا الكميه نحطوها مباشره الى الفرن على درجه حراره 200، اقل حاجه 200 درجه. نعرفوا ان المخبوزات يحتاجوا درجه حراره عاليه. انا عملتهم 200 درجه، فتحت من الاسفل والاعلى. يطيبوا في اقل من ربع ساعه، من 10 الى 15 دقيقه تلقاهم طابوا. بالنسبه للحشوه تاع لي كورني تاعنا في مقلاة نحتاجوا صدر دجاج يكون متوسط، يعني بالنسبه 30 كورني نحتاجوا صدر دجاج متوسط ما يكونش كبير، او نصف صدر دجاج كبير. نضيفوا له 2 بصل صغار
او متوسطين، ونضيفوا له 4 الى 5 فصوص من الثوم، نقصوا نرحيو الدجاج تاعنا، الصدر تاعنا نرحيوه، والبصل نقطعوا قطع صغيره، وكذلك الثوم، ونضيف لهم قليل من الملح وفلفل اسود والقليل من الزنجبيل. نعرفوا ان الدجاج يحب الزنجبيل. نطيبوهم على نار متوسطه. بعد ما يطيبوا هذه هي النتيجه. نضيف لهم هنا الجبن حوالي بالنسبه لهذه الكميه اللي هي صدر دجاج تحتاجوا حوالي 250 غرام من الجبن. تقدروا تنقصوا اذا ما تحبوش كثير الجبن. بعدين نميكسيهم هكذا بالبرا ميكسر. اذا تحبوا حتى يرجع موس الدجاج او تخليوه شويه خشن. ونضيف له في الاخير المعدنوس يكون مقطع قطع صغيره، وتحصل على اروع وابن موس دجاج. هنا اذا تحبوها موس ترحيوها قلت تميكسيوها اكثر، انا ما ميكسيتهاش كثير، خليت حبيبات الدجاج يظهروا. واذا تحبوا تنقصوا الجبن كذلك تقدروا تنقصوا اذا ما تحبوش كثير من الجبن. هنايا هذو هما لي كورني تاعنا بعد ما طابوا، يعني نديموا بكل بساطه وبكل سهوله من لي كورن. نخليهم يدفاو قليلا ثم نعمرهم موس الدجاج اللي حطينا في بوش، وننهيو التزيين بهذا الجبن المبشور او فروماج غابي شيدار او اللي عندكم في المنزل، ونكونوا تحصلنا على اروع كورني. ويعني هذا هما الوصفات النهار اليوم، ننصح بهم أصحاب المشاريع وكذلك ربات البيوت. وفي الأخير نتمنى أنكم تستفدتوا من هذا الفيديو، ونقول لكم شهية طيبة.